ميدن. أنا مورييل نعمان حنا من الفرقة النحاسية بالقحطانية، أنا القائد. وجينا بهالمناسبة هي الأكيتو عام 6769 بقرية محركان. جينا عزفنا معزوفاتنا هون، وبهالمناسبة أحب أعيد الشعب السرياني الآشوري الكلداني والشعوب المنطقة الأخرى كالكرد والعرب، لأن كلتنا أخوة. وأكيتو بريخو يسلم. ميسوبوتاميا. فمن نوروز إلى أكيتو، هذين العيدين انتصار الخير على الشر. أي أنا سارة حنا من قامشلي، كنت وجيت لهون تجوزت، عندي 4 أولاد. قبل ما كان في هالحفلات وهالشيات، كان نروح نغسل وجهنا هيك على الضباب تبع الحشيش، وكان نجي نبارك بعض وبس. وهلا صار هالحفلات وهلا هذه ما أعيد جميع اللي أعرفن ومو أعرفن كله، عيد مبارك والله يهنيين ربي كل سنة مبارك، وانتن كمان وكل من ليه صغار وكبار. دائما ممتاز. بس.